الله ما شاء الله وربي يبارك. هاي العصافر ما شاء الله، الغوابي في الطبيعة، ربي يبارك. أحلى غراب. الفحل حضرتك قدامي ما شاء الله، مجال وزيع على الآخر، ربي يبارك، ديما في الطبيعة. وهذا الغرام وبرشا، والغرام في برشا أنواع الغرام، ربي يبارك ما شاء الله، ربي يبارك ما شاء الله. هاي العصافر وربي الغرام راهو فيه برشا أنواع، حتى العصافر الغالية راهي عندها قيمتها وعندها قدرها وعندها مغرمة متاعينها، وربي يبارك لهم ويبارك لنا معاهم. ونحبوا الطفرة النادرة، ونحبوا العصفور هذا الحسون بنواعه، نحبوا نربوه بنواعه، وماناش بار تجارة وغيره وغير، الناس كلها ركزت على التجارة. سايب عليكم من حكاية التجارة، وهذاك هو كل حاجة وقيمتها. مش كيما تشري مرسيدس كيما تشري كتكات باشي، مش كيما تشري صباط مضخم كيما تشري صباط سوق، ما كل حاجة وقيمتها، كل حاجة عندها قيمتها. وبصراحة ولا برشا سبان وبرشا كلامات راهو عيب بصراحة. أصحابنا لا ثم ناس لزيتونا بالكلام الزايد وما يجيش بصراحة، ما يجيش خلاص، قاعد تصير حاجات بصراحة عيب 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 على الآخر زاد، فهمتني؟ دونك بالله نحاولوا سايب علينا الولاد، وما يحبش الطفرات ما يربيهاش وما ينتقدهاش، الطفرات هذيك راهي بقيمتها. عصفور قيم وحاجة مزيانة على الآخر وحاجة نادرة ما تنجمش تحكي عليها، راهو باش تحكي عليها راك تطلع غلط على الآخر على الآخر. دونك خلي كل واحد يعمل كيفه. العصافر هذيك بقيمتها راهي عندها قيمة وقدر صاحبي. الكلاسيك هذا عنها وما شاء الله وفي الطبيعة. وعصفورنا ومتوفر عنا وبسومو عادي. ديجا تو خويا دخلتنا طفرات جديدة ربي يبارك، حاجة مزيانة على الآخر على الآخر على الآخر، ونحبوها على الآخر نحن المغرمة نتاع المقنين، ونقولوا مغرمة بالفم والملاء. رانا نحبوا الطفرة، العصفور الأسود نحبوه برشا، والدماس نحبوه برشا، والباناشي والجوكر، وماذا بينا، ماذا بينا على الطفرات الجديدة تعجبنا زاد تملانا العين. بصراحة كي تحكي برشا ناس ينتقدوا في العصفور الأسود، بصراحة عصفور غير عادي، العصفور الأسود غير عادي، عصفور عالمي. يجي واحد آخر يضحك عليه ويسميه غراب ولا شنو ولا حكايات. دونك المغرمة أرزنوا شوي وربي يهديكم إن شاء الله، وديما أحلى غرام، وإن شاء الله غرام يجمعنا وما يفرقناش، وكلام العيب ما يجيش، وربي يهدي الناس الكل، وإن شاء الله ربي يوفق الناس الكل، وربي معاكم الناس الكل، وإن شاء الله saison مزيانة وربي يبارك لكم. ديما دريبة en plein air ما شاء الله، هاي الطبيعة ربي يبارك، هاي لا شبك ولا غيره، ها ما شاء الله هاني en plein air طبيعة ما ثم شيء، وربي يبارك للناس الكل، وإن شاء الله نهاركم زين.